السلام عليكم. اذا نكملوا لي كور دو ماغنيتيزم. الوغ كنا تعرفنا في الدرس اللي قبل على quelques sources du champ magnétique, c'est-à-dire le champ magnétique créé par un aimant, le champ magnétique créé par la Terre, c'est le champ terrestre. Alors d'abord غادي نتعرفوا على le champ magnétique créé par un courant électrique. يعني حتى le courant électrique est une source du champ magnétique. Alors باش نبينوها par expérience كناخذوا un fil. Alors في الاول غادي ندرسوا un fil conducteur rectiligne. Alors il خدينا هاد لو فيل كوندكتور يعني كيتكون من واحد لا ماتيير كوندكتريس و كورون الكتريك يعني من لو فار ولا من لو كويفر اكسيتيرا. الا دوزنا فيه واحد لو كورون الكتريك الوغ هنا الا درنا راه دايز واحد لو كورون الكتريك ستادير راه كاين عندي ان سيركوي اللي كتكون من واحد لو جينيراتور اللي كيعطينا هاد لو كورون الكتريك. الوغ حنا ما كنرسموش لو سيركوي كامله، كيهمنا حنايا هاد لو فيل ريكتيلين و لو سونس دو كورون. Alors إلا كان دايز فيه واحد لو كورون الكتريك حطينا واحد ليغوي مونتي. الوغ دائما كنستعملوا ليغوي مونتي بور مونطري ليكزيستونس دو شون مانيتيك، هي اللي كتساعدنا باش تبين واش كاين في واحد لاسباس ان شون مانيتيك. الوغ إلا حطينا واحد ليغوي مونتي قريبه على واحد لو فيل اللي دايز فيه واحد لو كورون الكتريك، الوغ كنلاحظوا بان هاد ليغوي مونتي كتبدا تدور وكتاخذ واحد لا بوزيسيون. الا قلبنا لو سونس دو كورون، سي اون انفيرس لو سونس دو كورون ليغوي سانكلين دون لو سونس انفيرس، يعني كدور ب 180 درجه، يعني بحال الاكسبيريونس اللي درنا بان ايمون. وبالتالي كنستنتجوا بان هاد لو كورون الكتريك اللي دايز في هاد لو فيل ريكتيلين راه كري ان شون مانيتيك، يعني دابا راه كاين واحد لو شون magnétique في l'entourage ديال هاد لو فيل parcouru par un courant électrique. ندوزو دابا نتعرفوا على لو سبيكتر دو شون مانيتيك. alors فاش كنقولوا سبيكتر سي لونسومبل دي ليني دو شون. alors من بعد ما عرفنا بان راه كاين واحد لو شون مانيتيك، دابا خصنا نعرفوا كيفاش دايرين لي ليني دو شون. راه شفنا لي ليني دو شون بوغ ان ايمون دروا بوغ ان ايمون او. alors بالنسبه لهاد لو فيل ريكتيليني parcouru par un courant électrique، الا بغينا نشوفوا كيفاش دايرين هاد لي ليني دو شون غادي نستعملوا يعني غديروا تجربه في القسم، غتستعملوا لي ماي دو فير ولا لا بودر دو فير. نلقاو دي سيركل كونسونطريك سور لو فيل. الوغ هاد لو فيل راه بطبيعه الحال لي بورن ديالو سون ريليان جينيراتور اللي كيعطينا هاد لو كورون الكتريك. الوغ كنقول بان في هاد الحاله ديال الكوندكتور ريكتيلين راه لي ليني دو شون سون دي سيركل. الوغ سون دي سيركل كونسونطريك centré sur le fil، يعني عندهم même centre اللي appartient au fil وفي لو بلان بيربونديكولار. يعني الا كان لو فيل هو هذا راه هاد لي ساكل كيتكونوا في لي بلان لي بيربونديكولار au fil. ندوزو دابا لي كاركتيرستيك دو شون مانيتيك créé en un point M. alors مثلا الا بغينا نرسموا الفيكتور شون مانيتيك في هاد البوين M، alors l'origine بطبيعه الحال هي البوين M. La direction ديال le vecteur champ magnétique qui est tangente au cercle passant par M، يعني كناخذوا هذا البوين M كنرسموا le cercle اللي دايزه من البوين M au centre ديالها appartient au fil. alors بالنسبه لو سونس dépend du sens du courant، يعني هو راه كيتعلق بلو سونس دو كورون. ولكن كيفاش غادي نحدد انا لو سونس دو بي الا كنت عارفه لو سونس ديال اي؟ alors كنعتمد اما على لا ريغل دو بونوم دومبير ولا على لا ريغل دو لا مان دروات ولا لا ريغل دو تير بوشون. alors كاينين بزاف، وانا اللي كنعتمد عليها وكتجيني بسيطه هي لا مان دروات. وبهذا الشكل ان لو بوس هو اللي كيعطيني لو سونس دو اي. alors كان هاد لو بوس كيعطيني لو سونس دو اي. alors بحال هكا كنديرو، وهاد لي دوا الاخرين كيعطيوني لو سونس ديال هاد لي شون ديال هاد لي ليني دو شون. الوغ في هاد الحاله لو سونس ديال لي ليني دو شون غيكونوا اورينتي في هاد لو سونس هذا. الا عرفنا لو سونس دي ليني دو شون بطبيعه الحال غادي نعرفوا لو سونس ديال بي، عندهم ميم سونس. الوغ باغ اكزومبل هنا دابا بغيت نرسم هاد بي، راه قلنا كيكون طونجونت يعني لا ديريكسيون ديالو طونجونت لهاد لو سيركل، يعني لو سيركل اللي دايزه من هاد البوين ام، و لو سونس ديالو غيكون ميم سونس مع هاد لي ليني دو شون. الوغ بي غادي يكون في هاد لو سونس هذا. بغينا نرسمو في هاد البوين راه غادي يكون في هاد لو سونس. وإلا كان اي في هاد لو سونس هذا يعني دائما لو بوس انديك لو سونس دو اي، يعني في هاد الحاله خصنا نقلبو يدينا ولي دوا بحال اللي غادي يشدو هاد لو فيل.
الوغ كيعطيونا لو سونس، يعني غيكونوا لو سونس ديال هاد لي لينيو دو شون في لو سونس كونترير، و بي غادي يكون في هاد الحاله في هاد لو سونس. كما تقدروا تعتمدوا على لو بونوم دامبير، يعني واحد لوبسيرفاتور واقف فوق هاد لو فيل، لو كورون اونتر بار سي بيي. الوغ لا مان غوش ديالو يعني كيشوف، هو كيكون كيشوف في هاد البوين ام، ولا مان غوش كتعطينا لا ديريكسيون دو بي. اذا ندوزو لانتونسيتي. اما بالنسبه لو سونس راه تعتمدوا على اي طريقه جاتكم سهله. اور بالنسبه لانتونسيتي كنحسبوها بهاد لا غولاسيون. الوغ بي اي بروبورسيونيل ا اي، يعني هو راه كيتعلق بهاد لانتونسيتي دو كورون. كل ما كانت هاد لانتونسيتي دو كورون كبيره، كل ما كان لو شون لانتونسيتي دو شون كتكون كبيره. او كل ما بعدنا على هاد لا سورس، على هاد لو كوندكتور، كل ما بعدنا كل ما كتقلال هاد لانتونسيتي دو شون. alors inversement proportionnel à d. d هي لا ديستانس entre le point m فين باغيين نحسبوه نمثلو هاد فيكتور شون مانيتيك، يعني لا ديستانس بين m وما بين هاد لو كوندكتور، يعني هو لو غيون ديال هاد لو سيركل ديال هاد لا ليني دو شون. alors الا رسمنا لا ليني دو شون اللي دايزه من m، راه هاد d يعني لا ديستانس entre m و هاد لو كوندكتور راه هي لو غيون ديال لو سيركل. يعني الا حسبنا لانتونسيتي دو شون مانيتيك في هاد لي بوين كاملين اللي كاينين على هاد لو سيركل غادي نلقاو عندهم ميم انتونسيتي، لان بعادين على هاد لو كوندكتور بميم ديستانس. لا جينا لهنا الا قربنا، كل ما قربنا من هاد لو كوندكتور غتكون لانتونسيتي كبيره، وغادي يبقاو عندهم هادو كاملين اللي كاينين على هاد لو ميم سيركل غتبقى عندهم ميم انتونسيتي. الوغ بي كتعلق ب اي بلا ديستانس دي وحتى ب ميو زيرو. الوغ ميو زيرو كنسميوها لا بيرميابيليتي دو فيد ولا دو لير، يعني حتى لو ميليو فين كنحسبوا هاد لو شون مانيتيك حتى هو كيأثر على هاد بي. الوغ لي ميليو الاوساط اللي غادي ندرسو حنا دابا غادي ناخدو اما لو فيد ولا لير. الوغ هنا كنرمزو لها ب ميو زيرو. الا رمزنا ميو هي لا بيرميابيليتي دو ميليو، الا كان لو فيد ولا لير كنرمزو لها ب ميو زيرو. الوغ لا فالور ديالها هي 4 بي و 10 على بويسونس موان 7 في لو سيستيم انترناسيونال. يعني كناخدو بالنسبه لي غروندور كاملين كناخدو لي زونيتي في لو سيستيم انترناسيونال. بالنسبه لاي راها بالامبير، بالنسبه دي بالمتر، وبالنسبه لبي راها بتسلا. الوغ الا عوضنا هنايا هاد ميو زيرو بلا فالور ديالها كنلقاو هاد ليكسبرسيون. الوغ بي سي 2 fois 10 على بويسونس موان 7 fois i divisé par d. ندوزو دابا لكلكو سامبول اللي غادي تحتاجوهم. الوغ قلنا بالنسبه لي ليني دو شون راه كيكونوا بيربونديكولار او كوندكتور. باغ اكزومبل هذا هو لو فيل كوندكتور. الوغ لي ليني دو شون غادي يكونوا في هذا البلان بيربونديكولار. الوغ الا بغينا نبينو دابا لو سونس دو بي، واش غادي يكون فيغ لافون، يعني واش خارج لهاد الجهه ولا راه داخل لداخل، الوغ كنستعملوا هاد لي سامبول. الا كان هاد بي ديريجي فيغ لافون، الوغ راه خارج فيغ لافون، الوغ كنمثلوه بهاد لو سامبول هذا، كنديروا هاد البوين. الا كان بي فيغ لاغيير، يعني لاغيير ديال هاد الورقه، اللور راه داخل، الوغ كنمثلوه بهاد لو سامبول. الوغ ناخذوا واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان. représenter le vecteur champ magnétique en M dans chacun des cas suivants. alors le conducteur دايز فيه واحد لو كورون في هاد لو سونس، او نستعملوا لا ريغل دو لا مان دروات. لو قلنا اي كيعطيه لنا لو بوس لو سونس دو اي. الوغ في هاد الحاله ها هو، يعني هاد لي ليني دو شون غيكونوا في هاد لو سونس، يعني بي غادي تكون خارجه من هاد لو بلون، وبالتالي غادي نمثلوها بهاد لو سونس. الوغ بي كنديروا نقطه هنايا. الوغ هذا هو لو سونس دو بي باش نبينوا بانها راه خارجه من هاد لو بلون، يعني فيغ لافون. الوغ بالنسبه لهاد الحاله قلنا دائما اي كيعطيها لنا لو بوس. الوغ في هاد الحاله غادي ندوروا لهاد الجهه، يعني بي راها داخله في هاد لو بلون. الوغ هذا هو لو سونس دو بي كنمثلوه بهاد لو سامبول. الوغ في الحاله الثالثه اي كنمثلوه بلو بوس. الوغ لو بوس في هاد لو سونس، الوغ كيبين لنا بانه لي دوا كيعطيونا لو سونس دو بي. الوغ بي راه داخل في هاد لو بلون، الوغ غادي نمثلوه بهاد لو سامبول. بالنسبه للحاله الاخيره، الوغ اي في هاد لو سونس ندورو في لي دوا في هاد لو سونس، غادي تعطينا بان بي راها فيغ لافون.
ندوزو دابا لو شون مانيتيك créé par une bobine plate. اول حاجه نعرفوا هاد لا بوبين بلات. alors في الاول شفنا لو شون مانيتيك créé par un fil rectiligne. alors الا شدينا هاد لو فيل وبدينا كندوروه راه كنكونوا اون بوبين. الا كان هاد لا بوبين كتميز بلو غيون ديالها وبليبيسور. alors الا كان هاد لو غيون ديال لا بوبين كبير على ليبيسور ديالها كنقولوا بان راه عندنا اون بوبين بلات. alors الا كان دايز واحد لو كورون الكتريك في هاد لا بوبين لان قلنا لا بوبين سي ان فيل يعني اللي دورناه وشكلنا هاد لا بوبين. alors الا داز في هاد لو فيل في هاد لا بوبين ان كورون الكتريك alors la bobine crée un champ magnétique. الا بغينا نعرفوا le spectre يعني l'ensemble des lignes de champ à l'intérieur d'une bobine كناخذوا les mailles de fer كنلقاو بان هاد les lignes de champ sont des droites rectilignes près du centre. يعني الا خدينا الا مشينا près du centre يعني قرابين من لو سونتر ديال هاد لا بوبين كنلقاو دي droites parallèles. كل ما بعدنا لو سونتر هاد لي غيون يعني كيبداو يدوروا وبالنسبه يعني فاش كنوصلوا هنا كنلقاو دي سيركل. alors هذه هي لا فورم دو سبيكتر دو شون مانيتيك créé par une bobine. الا بغينا نعرفوا لورينتاسيون ديال لي ليني دو شون كنستعملوا يعني وحده من القواعد اللي شفنا قبل. اور انا دائما كنستعمل لا مان دغوات. غير في هذه الحاله شكون اللي عنده تراجيكتوار سيركولير دابا هو اي هو اللي كيدور في هاد لي سيركل هادو. alors في هاد الحاله لا كناخذ لا مان دغوات. هاد لي دوا هما اللي غادي يكونوا في لو سونس دو اي و لو بوس هو اللي كيعطيني لو سونس ديال هاد لي ليني دو شون ولا لو سونس ديال بي. alors في هاد الحاله لي ليني دو شون غادي يكونوا في هاد لو سونس هذا. ندوزو دابا لي كاركتيرستيك دو شون مانيتيك. alors غادي ندرسو غير لو شون مانيتيك créé au centre de la bobine يعني في لو سونتر ديالها. alors الا بغينا نرسمو لو فيكتور شون مانيتيك لوريجين ديالو هو لو سونتر دو لا بوبين. la direction كيكون perpendiculaire au plan de la bobine. بالنسبه لورينتاسيون لا لو سونس ديال هاد ديال بي راه دوني par les règles d'orientation يعني اما بلا مان دغوات ولا بونوم دومبير. alors في هاد الحاله اي في هاد لو سونس alors كنديرو بحال هكا و لو بوس كيعطيني لو سونس دو بي. alors بي يعني لو بوس غادي مع لو سونس دو بي لي دوا مع لو سونس دو اي. alors في هاد الحاله راه لو سونس دو بي يعني بي في هاد لو سونس. بالنسبه للانتونسيتي alors باش نحسبوا لانتونسيتي ديال هاد لو شون مانيتيك créé au centre de la bobine كنعتمدوا على هاد لا ريلاسيون هي مو 0 فوا ان. alors شنو كنقصدوا بهاد ان كنسميوها لو نومبر دو سبير يعني كل دوره من هادو كنسميوها سبير. alors هادي اون سبير دو سبير 3 سبير يعني على حسب هاد لا بوبين شحال فيها من دوره يعني شحال فيها من سبير. alors ان هو لو نومبر توتال دو سبير. بالنسبه لار هو لو غيون دو لا بوبين. alors هذا هو لو غيون دو لا بوبين. ودائما وحنا كنديروا لابليكاسيون نيميريك ما ننساش بان بي لونيتي ديالها هي تسلا. بالنسبه لاي لونيتي ديالها هي الامبير. ار ناخذوها بالمتر. بالنسبه لمي زيرو هي تسلا فوا لامبير فوا المتر موان 1. alors كنكتبوا اس اي يعني في لو سيستيم انترناسيونال. لو نرجعوا لي ليني دو شون alors نقدروا نعرفوا لورينتاسيون ديالهم الا عرفنا لي فاس دو لا بوبين. يعني لا بوبين بحال انيمو عنده بول سود اي بول نور. دائما لي ليني دو شون سور دو بول نور اي اونتر دون لو بول سود. alors باش نعرفوا لي فاز دون بوبين كنقربوا لها واحد ليغوي مونتي واحد لا فاز. alors الا هنايا لقينا هاد لو بول نور alors هذا راه لا فاس سود دو لا بوبين. الا لقينا بان ليغوي مونتي كتاخذ هاد لا بوزيسيون وهنايا قريب لو بول سود alors هادي لا فاس نور. الا عرفنا لي دو فاس سود اي نور كنعرفوا l'orientation des lignes de champ يعني la face nord de la bobine et la face par laquelle sortent les lignes de champ يعني كيكونوا في هاد لو سونس هذا يعني هما خارجين من هاد لا فاس نور وكيدخلوا في لا فاس سود. مي كاينه طريقه اخرى باش نعرفوا لي فاس دو لا بوبين يعني ماشي كل مره بغينا نعرفوا هاد لي فاس غادي نجيبوا واحد ليغوي مونتي غنقربوها من هاد لا بوبين وعاد نعرفوا.
alors كاينه واحد الطريقه اننا ناخذوا لو سونس يعني كنرسموا لو سونس ديال لو كورون اي alors الا عطانا لا لتر alors بالنسبه لهنا يعني لو سونس بحال هكا الا عطانا لا لتر اس alors c'est la face sud alors هنا الا رسمنا لو سونس غيعطينا لا لتر ان alors c'est la face nord alors هذه واحد الطريقه باش نتعرفوا على لي فاز دو لا بوبين. تندوزو لاخر فقره في هذا الدرس سي لو شون مانيتيك كريي باغ ان سولينويد. alors شنو كنقصدوا بان سولينويد؟ الا خدينا دائما هاد لو فيل كوندكتور اللي كيدوز لو كورون الكتريك بدينا كندورو حتى لقينا هاد لا لونغور اكثر من هاد لو غيون. alors في هاد الحاله كنقول عندي واحد ان سولينويد يعني اون بوبين الونجي يعني اون بوبين اللي لا لونغور ديالها كبير بزاف على هاد لو غيون. راه في هذه الحاله كنهضروا على ان سولينويد يعني داير بحال سبيرال ديال الدفتر وكل دوره كنسميوها اون سبير يعني ان سولينويد كيتميز لا لونغور ديالو هاد لا لونغور ال بلو غيون. الوغ هذا كنسميوه لاكس دو سولينويد اللي دايز من الوسط ديالو وكيتميز بلو نومبر دو سبير يعني شحال كاين هنايا من سبير. alors هاد لو سولينويد بحال لا بوبين بلات بحال لو فيل ريكتيلين crée un champ magnétique lorsqu'il est traversé par un courant électrique. alors الا بغينا نتعرفوا على لو سبيكتر دو champ magnétique ولا لونسومبل دي ليني دو champ كنستعملوا لا بودر دو فا كتعطينا دي دروات parallèles à l'intérieur du solénoïde. alors الا قربنا لي زيكستريميتي ديال هاد لو سولينويد كنشوفوا بان هاد لي كورب كيبداو يدوروا الا بعدنا على لي زيكستريميتي ديالو كنلقاو دي دروات باراليل. alors كنقول بان لو شون مانيتيك à l'intérieur du solénoïde est uniforme. alors شنو كنقصدوا بالشون uniforme يعني le vecteur champ magnétique garde la même direction le même sens et la même intensité. راه شفناها في الدرس اللي قبل. وبالنسبه لهاد لو سبيكتر اللي لقينا كيشبه لو سبيكتر دان ايمون دروا في لونترفير دان ايمون دروا لقينا دي دروات باراليل يعني كاين ان شون يونيفورم. بالنسبه لي كاركتيرستيك دو شون مانيتيك كريي à l'intérieur d'un solénoïde alors chaque solénoïde كيتميز بلا لونغور ديالو شحال لا لونغور لو رايون وكيتميز ب لو نومبر دو سبير. او الا بغينا نرسمو باغ اكزومبل لو شون مانيتيك في هذا البوين هذا لو فيكتور شون مانيتيك في هذا البوين alors la direction كتكون parallèle à l'axe du solénoïde. alors هذا هو l'axe du solénoïde اللي دايز من الوسط ديال لو سولينويد alors كيكون هاد لو شون parallèle هاد l'axe. بالنسبه لو سونس دائما كنحددوه اما بلو بونوم دومبير ولا لا ريغل دو لا مان دروات. alors هنايا لو سونس دو اي يعني اي في هاد لو سونس هذا او كان لي دوا كيمشيو مع اي و بي غادي يكون في هاد لو سونس كيعطيه لنا لو بوس. alors لو بوس كيعطينا لو سونس دو بي يعني بي في هاد البوين غادي يكون في هاد لو سونس. او بالنسبه للانتونسيتي دو بي كنحسبوها بهاد لا ريلاسيون هي مي زيرو. alors دائما مي زيرو هي لا بيرميابيليتي دو فيد ولا دو لير فوا ان هو لو نومبر دي سبير فوا اي l'intensité du courant اللي دايزه في هاد لو سولينويد وكنقسموا على ال هو لا لونغور دو سولينويد.